السلام عليكم متتبعي القناة، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. Alors الجولة ديالنا اليوم ان شاء الله غادي تبدا من الصباح. ان شاء الله قررنا انا والبنات اننا نمشيو نفطروا في ايمي وادار. المهم قبل ما نمشيو بغيت نوريكم هاد البلاصة اللي كاينه في ايموران، اللي صراحة فيها الفطور زوين، ال viennoiserie عندهم زوينة. Voilà boulangerie Le Panier، صراحة عندهم مسمن زوين، عندهم فطور كله ما شاء الله زوين. ال viennoiserie عندهم زوينة والاثمنه جد مناسبة، فطرنا فيها ماشي مرة ماشي جوج. هنايا جينا غير باش ناخذوا تشهينا عندهم صراحة pain suisse والشناك عندهم تبارك الله زويون، قلنا غناخذوه شي وحدين قلال، عاد من موراها نمشيو نكملوا الطريق نمشيو ل ايمي وادار باش نفطروا تما. صراحة هاد البلاصة زوينة بزاف كيف ما قلت لكم، ثمن جد مناسب وماكله ديالهم بنينه. المهم خدينا شوية غير شوية شي حاجة قليله وشدينا الطريق غنمشيو ان شاء الله لايمي وادار باش نفطروا. صراحة كان الجو زوين، كان jour férié، الصباح كانت الطريق خاوية، الدنيا خاوية، حتى فاش مشينا لايمي وادار لقينا الدنيا خاوية صراحة. قررنا اننا نمشيو ل café L'Assiette، café restaurant L'Assiette، اللي صراحة المنظر فيها كيعجبني، تتكون الجلسة مريحه بزاف. المهم تشوفوا هانتوما غير هنا غتبان لكم من الدخلة غتبان لكم واش ايمي وادار خاوية. عرفتوا في الصيف فاش كتمشيو راه ما تلقاوش هنا فين تحطوا الطوموبيل ولا حتى فين دوزو. Voilà المهم مشينا خدينا المنيو، ان شاء الله راه غادي نصوروا لكم. خدينا فطور، جلسنا فطرنا، وصراحة بقينا تماكين مده طويلة حتى طلعت الشمس. هنا راه غادي يبان لكم راه باقي مازال ما طلعت الشمس. مشينا هنايا تكون جوايه ديك 11 تقريبا. من موراها حتى العشية عاد كان عندنا rendez-vous في Au Revoir Poil ديال l'épilation définitive ديال الليزر. ومشينا نيشان ان شاء الله هادشي كامل غنشاركو معكم في هذا الفيديو. وكيف ما تنقول لكم ديما الا وصلتوا حتى لهنايا ما تنساوش تخليو لي واحد j'aime، commentaire زوين باش هكا تشجعوني انني نبقى ديما نشارك معكم بلايص زوينة. شوفوا المنظر هنا في هاد القهوة كي داير، صراحة تتعجبني ومريحه، وكيف ما قلت لكم ما كيكونوش فيها الناس كثار، قليل قليل خصوصا بحال هاد الوقت، صراحة واعرة. وحتى الثمن يعني مناسب، مثلا فطور بالبيض والعصير والخبز المهم انا نشارك معكم كلشي تقريبا ب50 درهم، يعني ثمن جد مناسب. صراحة الجلسة فيها زوينة، وراه كيديروا حتى الغدا، كيديروا يعني حتى الغدا، كاسكروط، العشاء، يعني راه تبقى حله نهار كامل. المهم خليكم معايا حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا الاجواء كي كانت والفطور كي كان، وحتى نشارك معكم ال centre ديال Au Revoir Poil الناس اللي ما عارفينوش. صراحة الناس اللي باغين يديروا l'épilation يعني يحيدوا الشعر من الذات ديالهم، Au Revoir Poil كيديروا des offres اللي واعرين، خصوصا كنصحكم ب l'offre ديال شهر 11 اللي واعر. انا شخصيا هو اللي كناخذ، كنشريه مرة في العام، 1000 1500 درهم على حسب اللي بغيتو تاخذوا la lumière pulsée كيعطيوكم 8 الحصص ب 1000 درهم، بغيتو تاخذوا الليزر اللي هو l'efficacité ديالو احسن من la lumière pulsée كيعطيوكم 12 حصة ب 1500 درهم. صراحة انا سنين الناس اللي متبعيني سنين هذه وانا كنت كنشارك معكم ديال la lumière pulsée، ولكن هذا العام دخلوا الليزر وداروا فيه promotion حتى هي واعرة، والحمد لله هذا العام راه هو اللي خديت، والحمد لله يعني النتيجة راه تتبان. غير تبعوا الحصص ديالكم وزوينين صراحة، ما غاديش تندموا، احسن من ال rasoir، احسن من la cire، صراحة انا كنلقى فيها راحتي. المهم اي تساؤل اي ملاحظة عندكم خليوها لي في les commentaires، راني كنجاوب الناس كاملين، ونقول لكم فرجه ممتعة حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه.